السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد من اشرف تيك توك. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير يا رب. والفيديو ده هكلمكم فيه عن شاشة سامسونج الجديدة ال AU7000 موديل 2021، واللي بتعتبر بديل لموديل السنة اللي فاتت ال TU7000، وايه الفرق بينهم او ايه الجديد والمتميز في شاشة السنة دي ال AU7000. وان شاء الله الفيديو اللي جاي هيكون عن الاختلافات ما بين موديلين السنة دي ال AU7000 والفئة الاعلى منها ال AU8000، ولكن الفيديو ده هيكون مخصص للفئة السابعة بس علشان المعلومات كلها ما تدخلش في بعض وتتلخبط ويبقى الفيديو طويل. فياريت ما تنساش تشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش، وتدوس على زرار السبسكرايب وتفعل جرس التنبيهات علشان يوصلك كل جديد من فيديوهات القناة. شاشة سامسونج الجديدة ال AU7000 متوفرة بعدد كبير من المقاسات، وبتبتدي من ال 43 بوصة لحد ال 75 بوصة، ولكن ساعات بيبقى في مقاسات مش متوفرة في كل الدول. وسعر مقاس 55 بوصة 10000 جنيه مصري على موقع بيتك، أو في حدود ال 2400 ريال سعودي أو ال 600 دولار. اما موديل السنه اللي فاتت ال TU7000 متوفر بنفس المقاسات من ال 43 بوصه لل 75 بوصه، وسعر مقاس ال 55 بوصه 9400 جنيه، يعني فرق السعر بينهم 600 جنيه. وطبعا الاسعار بتكون وقت نشر الفيديو، وارد جدا انها تتغير بعد كده. وكالعاده هبتدي الاختلافات ما بين الشاشتين بالتصميم الخارجي. واول حاجه هتلاحظها في تصميم ال AU7000 الجديده انها بتيجي بنفس تصميم السنه اللي فاتت لل TU7000 اللي بالبيزلز الرفيعه من 3 جوانب، ولكن الاختلاف بينهم في تصميم الستاند اللي شكله اتغير السنه دي، وبيجي بتصميم السليم فيت او الرجول الرفيعه على شكل حرف في، مش التصميم بتاع الكواد بود بتاع السنه اللي فاتت. وبالمناسبه هو نفس الستاند اللي كان بيجي في الفئه الاعلى للسنه اللي فاتت بتاع ال TU8000، يعني تقدر تقول ان ال AU7000 السنه دي بتيجي بتصميم الفئه الاعلى بتاع السنه اللي فاتت ال TU8000، وبتيجي بنفس لون السنه اللي فاتت برضو هو التايتن جراي او الرمادي الغامق. ولو بصينا على تصميم ظهر الشاشه فهتلاقيه نفس الشكل البسيط بتاع السنة اللي فاتت، اللي بيكون فيه زي مجرى أو حفر علشان تمشي فيها الكابلات، مع مشبكين لتثبيت الكابلات في الرجول علشان تبقى منظمة ومرتبة. لكن هتلاحظ إن الاختلافات بينهم في مكان مداخل ومخارج الوصلات، اللي نقلوا فيها مدخل كابل اللان اللي كان في جنب الشاشة في ال TU7000 وبقى في ظهر الشاشة في ال AU7000، وده بسبب إنهم زودوا مكانه في جنب الشاشة مدخل HDMI تالت. فدلوقتي الموديل الجديد ال AU7000 بقى بيجي بثلاث مداخل HDMI بدل مدخلين بس في موديل السنة اللي فاتت، وهو بيعتبر تغيير مهم بالنسبة للناس اللي عندها أكتر من جهاز بتوصلهم على الشاشة، لأن طبعا لو أنت الشاشة عندك بمدخلين بس وعندك مسرح منزلي أو ساوند بار متوصل بمدخل، فمش هيبقى باقي عندك غير مدخل واحد توصل عليه جهاز واحد بس زي الريسيفر الخارجي مثلا. ولو عندك DVD بلاير هتضطر إنك تقعد تبدل في الوصلات ما بينهم، وبيبقى موضوع مزعج جدا. فانت لو عندك اكتر من جهاز يبقى هتحتاج على الاقل يكون فيه 3 مداخل او 4 مداخل HDMI في الشاشه. وهتلاقي مدخل ال HDMI اي ارك بقى تالت مدخل بدل المدخل التاني. اللي بيميز مدخل الاي ارك عن الارك بس في ان هو الجيل الاحدث من مداخل ال HDMI اللي بيدعم سرعه نقل بيانات اعلى، وبالتالي هتقدر انك توصل عليه مسرح منزلي بيدعم الصوت الدولبي اتموس بجوده الصوت الكامله، مش جوده صوت اقل زي ما بتوصله على مدخل ارك بس. ولكن النقطة دي أنا اتكلمت فيها بشكل مفصل أكتر في فيديو الفرق ما بين مدخل ال HDMI اي ارك والارك. هتلاحظ كمان إن ترتيب المداخل اتغير في الموديل الجديد ال AU7000، وبقى بيبتدي بمدخل كابل الباور للشاشة، وبعده مدخل USB مش مدخلين زي الفئات الأعلى من الشاشات، وبعده مخرج الصوت الأوبتيكال أو البصري، وهتستخدمه في توصيل المسرح المنزلي لو كان ما فيهوش مدخل HDMI. بعد كده في 3 مداخل ال HDMI ومدخل الريسيفر الداخلي والتلفزيون الأرضي الديجيتال، ومدخل التلفزيون الارضي الانالوج، والشاشتين ما فيهمش مدخل اوديو فيديو، وهي حاجه مش هتفرق معاك قوي لان اغلب الاجهزه دلوقتي ما بقتش بتستخدم المدخل ده لانه بيعتبر مدخل انالوج مش ديجيتال. ده بالاضافه طبعا لان الشاشه بتدعم الواي فاي اصدار 5 وبلوتوث اصدار 4.2 زي السنه اللي فاتت بالظبط. طيب حلو قوي، ده كان بالنسبه للاختلافات اللي على مستوى التصميم الخارجي اللي ما كانش فيه اختلافات كبيره، ومداخل الوصلات اللي كان فيها بعض التغييرات. تعالى دلوقتي نشوف الاختلافات اللي في المعالج ونظام التشغيل او السوفت وير والبروسيسور. واول حاجه هتلاقي ان موديل ال AU7000 بيجي بنفس معالج السنه اللي فاتت الكريستال بروسيسور 4K اللي كان موجود في شاشه ال TU7000. ومؤشر جوده الصوره الخاص بسامسونج في الشاشتين هو PQI 2000، فمفيش اختلاف بينهم في جوده الصوره. ولكن في الواقع لما شفت الشاشتين شغالين جنب بعض لاحظت ان تدرج الالوان في موديل السنه دي كان افضل وادق، ويمكن ده راجع لاختلاف اصدار ال VA بانل في الشاشتين والسوفت وير الاحدث في ال AU7000. لكن على اي حال فالشاشتين بيدعموا نفس تكنولوجي الالوان النقيه البير كولر اللي بتدعم تدرج لوني اكتر من الشاشات التقليديه اللي مش بتستخدم نفس التكنولوجي زي ما انت شايف قدامك في الصوره.
وطبعا الشاشتين VA بانل زي ما قلت دلوقتي، والفي اي بانل بتتميز على الاي بي اس بانل في درجات اللون الاسود الاعمق وفي تفاصيل الصورة الاوضح، واللي بيخليها مناسبة اكتر للناس اللي اغلب مشاهدتها للافلام بتكون في غرفة نورها منخفض او مظلمة خالص. ولكن في نفس الوقت هتلاحظ ان جودة الالوان والصورة في زوايا الرؤية الواسعة لو بتشوف الشاشة من الجنب قوي فبتكون اقل بشكل بسيط في الشاشات الاي بي اس بانل اللي بتتميز بجودة زوايا الرؤية الاحسن والالوان الازهى، لكن مع درجات لون اسود اقل عمقا وشدة وضوح تفاصيل اقل من الفي اي بانل، وبيخليها مناسبة اكتر للغرف المضيئة. وفي رأيي الشخصي ان افضل شاشات بتستخدم الفي اي بانل من ناحية زوايا الرؤية تحديدا وبالاخص في السوق المصري هي شاشات سامسونج وبعض الموديلات من شاشات سوني، لان طبعا الفي بانل في منها انواع كتير وسامسونج بتستخدم افضلهم لان كل شاشات سامسونج في بانل وعندها خبرة كبيرة في المجال ده. وطبعا الشاشتين لا يدعموا الدولبي فيجن ولكن بيدعموا ال HDR10 وال HDR10 بلس، وبالتأكيد دي حاجة ممكن انها تأثر على قرارك وانت بتشتري، بالاخص لو كنت بتتابع بعض المحتوى اللي بيدعم الدولبي فيجن على منصة زي نتفليكس، لان طبعا مش كل المحتوى اللي على نتفليكس بيدعم الدولبي فيجن ولكنه اكتر من المحتوى اللي بيدعم ال HDR10 بلس اللي متوفر بشكل اكبر على منصة برايم فيديو التابعة لشركة امازون. وكمان في شاشات من الفئة الاقتصادية بتدعم الدولبي فيجن زي الشات شارب اللي اتكلمت عنها في فيديو قبل كده وهسيب لك اللينك بتاعه في اول تعليق. لكن انا رأيي الشخصي في موضوع ال HDR10 والدولبي فيجن في الشاشات اللي من الفئة الاقتصادية انك مش هتستفيد منه او مش هتستمتع بالتأثير بتاعه قوي زي الشاشات اللي من الفئة الاعلى والاغلى سعرا فئة الكيوليد والنانو سيل، لان النوع ده من المحتوى بيحتاج ان الشاشة يكون البيك برايتنس بتاعها على اقل تقدير ما يقلش عن ال 500 نتس، وكل الشاشات اللي من الفئة الاقتصادية ما بتعديش ال 350 نتس تقريبا، ولكنه مازال اوبشن او ميزة بتميز الشاشة عن التانية، وبعتبره يعني نوع تجاري اكتر او نوع تسويق اكتر ما هو هتستفيد منه في الشاشة. اما بالنسبة للتعامل مع الحركة فالشاشتين في مصر بمعدل تحديث او ريفريش ريت 50 هرتز، وفي بعض الدول التانية بيكونوا 60 هرتز، فموضوع الريفريش ريت او الهرتز ده بيختلف على حسب اصدار الشاشة في كل دولة، ولكن الشاشتين بيدعموا تكنولوجي الموشن ريت 100 او 120 على حسب الهرتز بتاع الشاشة، والتكنولوجي دي بتستخدم البلاك فريم انسيرشن او الموشن انتربوليشن او الاتنين مع بعض علشان يعملوا فريمات زيادة في الصورة، فبالتالي ينعموا حركة الصورة علشان الأجسام المتحركة بسرعة على الشاشة ما يبقاش فيها أي بلور أو ضبابية أو خيالات. ولو برضو ما تعرفش معناهم قوي فاتكلمت عنهم بشكل مفصل أكتر في فيديو معدل تحديث الشاشة وهسيب لك اللينك بتاعه في أول تعليق. ولو بتفكر تستخدمهم مع بلاي ستيشن 5 وإكس بوكس سيريس إكس فهم بيعتبروا حل اقتصادي وموفر أكتر للميزانية، وهتلعب عليهم بدقة ال 4K ولكن أقصى سرعة هتكون 50 أو 60 فريم في الثانية بس لأنهم شاشات 50 أو 60 هرتز زي ما قلت دلوقتي، ولكنهم بيدعموا تكنولوجي الأوتو لو ليتنسي مود أو اختصارها ALLM اللي بتخلي الشاشة تشتغل على الجيم مود بشكل تلقائي أول ما بتفتح الجيمنج كونسول علشان تاخد أفضل أداء من الشاشة وأنت بتلعب. أما نظام تشغيل الشاشة فالموديل الجديد ال AU7000 بيكون بأحدث إصدار من نظام تشغيل تايزن وهو إصدار 6 اللي أداؤه مع الشاشة بشكل عام أفضل من السنة اللي فاتت في سرعة التنقل بين القنوات والتطبيقات المختلفة على الشاشة، واللي فيه مجموعة كبيرة من المميزات الجديدة اللي بتميزه عن إصدار السنة اللي فاتت، ولكن أغلب المميزات دي بتكون موجودة في الفئات الأعلى زي ال AU8000 اللي ليها مراجعة على القناة وال AU9000 اللي هتكلم عنها قريب، فما تنساش تشترك في القناة علشان الفيديو يوصلك أول ما ينزل. ولكن من المميزات اللي موجودة خاصية ال PC on TV اللي بتقدر من خلالها تشوف الكمبيوتر على التلفزيون وبتنقل منه ملفات على التلفزيون بشكل مباشر، وهي بتعتبر تحديث لخاصية ريموت PC اللي كانت موجودة في ال TU7000 أو سامسونج ديكس اللي بتقدر برضو من خلالها التحكم في التليفون من خلال التلفزيون مع التليفونات السامسونج، وتطبيق مايكروسوفت 365 اللي بتقدر من خلاله إنك تفتح الميل أو ملفات الوورد والإكسل وتعدل فيها على التلفزيون بشكل مباشر، ووضع الافلام فيلم ميكر مود، والوضع ده بيخلي الشاشه تشتغل على وضع الافلام بشكل تلقائي لما يكون في فيلم شغال علشان تشوف الفيلم بصورته الحقيقيه زي ما مخرج الفيلم عملها بدون اي تحسينات اضافيه من الشاشه، ولكن الفيلم برضو لازم يكون بيدعم الخاصيه دي من المنصه اللي بتتفرج عليها، ولكنها لسه تكنولوجيا جديده وعدد قليل جدا من الافلام اللي بيستخدمها، وممكن انت تظبط الشاشه على الوضع ده بنفسك لو بتتفرج على فيلم ما فيهوش الخاصيه دي زي اغلب الافلام اللي بنشوفها، وهو في كل الاحوال بيعتبر ميزه لانه هيوفر عليك وقت انك تقفل اوبشنز كتير في الشاشه بتكون شغاله بشكل تلقائي وممكن يكون ليها تاثير مش عاجبك على صوره الفيلم. كمان في خاصيه موشن اكسلريتور اللي بتوفر لك صوره اوضح بدون اي بلور او ضبابيه وانت بتلعب جيمز سريعه على الشاشه، بالاضافه للمميزات الكتير اللي كانت موجوده في موديل السنه اللي فاتت التيو 7000 ومش هلحق ان انا اتكلم عنها كلها، ولكن اهمهم هو دعم الشاشه للاير بلاي 2 علشان توصيل تليفونات الايفون على الشاشه، وكمان الاي يو 7000 السنه دي بتتميز على التيو 7000 بريموت كنترول جديد وهو السامسونج وان ريموت اللي بيجي مع الفئه الاعلى للسنه اللي فاتت فئه التيو 8000،
ولكنه بدون زرار الأوامر الصوتية لأن الشاشتين دول لا يدعموا الأوامر الصوتية. أما على مستوى جودة الصوت فالشاشتين زي بعض في إنهم سماعات 20 واط 2 قناة بقوة 10 واط لكل قناة، فمفيش فرق في قوة السماعات، لكن الفرق هيكون لصالح ال AU7000 لأنهم زودوا فيها خاصية ال Q Symphony، والخاصية دي ميزتها إنك لما كنت بتوصل ساوند بار أو مسرح منزلي على الشاشة فكان صوت الشاشة بيفصل تلقائيا ومبتقدرش إنك تشغله، لكن دلوقتي مع خاصية ال Q Symphony والذكاء الصناعي هتقدر إنك تخلي صوت التلفزيون شغال مع الساوند بار كسنترال تشانل، وبالتالي صوت سراوند أحسن. فبصراحة أنا شايف إن سامسونج قدمت مجموعة من التغييرات في موديل السنة دي، أهمهم هو مدخل ال HDMI الزيادة والريموت الكنترول الجديد والسوفت وير الأحدث، فأنا بنصح إنك تشتريها لو كانت ميزانيتك تسمح إنك تدفع الفرق. ودلوقتي تقدر إنك تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك، ويا ريت متنساش اللايك للفيديو والاشتراك في القناة، ونتقابل في فيديو جديد إن شاء الله. سلام.